مين هو سيد قطب؟ سيد قطب ده اتعدم سنة 66 أظن. 66 اتعدم واتقبض عليه سنة 65 في قضية محاولة قلب نظام الحكم بالقوة. وهو كتب قبل ما يعدم رسالة سماها لماذا أعدموني، واعترف فيها أنه هو فعلا أنشأ هذا التنظيم، تنظيم 65 لقلب نظام الحكم والاغتيال عبد الناصر. والرسالة نشرتها مجلة المسلمون، والمجلة دي بتصدر من لندن. عارفها طبعا. فهو أقر بهذا الأمر وأقر بأنه كان يرتب لاغتيال عبد الناصر. أما ليه بقى كان بيرتب لاغتياله؟ لأنه كان يعتبر عبد الناصر واحد من الطواغيط الكبيرة في المجتمع. طاغوت يعني واحد يعبد من دون الله، أو واحد يدعو إلى عبادة أخرى غير عبادة الإسلام. سيد قطب في بدايته كان شاعر متخرج من دار العلوم. أول كتاب كتبه في حياته اسمه مهمة الشاعر في الحياة. عاش سيد قطب سنوات، وكتاب رائع على فكرة في النقد الأدبي، كتبه هو في السنة النهائية في كلية دار العلوم، ودل على أن هناك شاعر وأديب عبقري قادم في الطريق إلينا. تتلمذ بعد ذلك سيد قطب على يد عباس العقاد. عباس العقاد شخصية شامخة ولها قيمتها، وسيد قطب فضل عايش في دايرته فترة من الزمن، يكتب شعر وينتقد ويكتب كتب في النقد الشعري. عباس العقاد في كتابك برضو انتقد الاخوان المسلمين وقال ان هم لو تولوا السلطه ممكن يستخدموا العنف. طبعا عباس العقاد قال ذلك سنة 49. سنة 49. وكتب عباس العقاد أيضا سنة 49 مقالة عن حسن البنا وجذور حسن البنا. بيحلل مين حسن البنا ده، وهو إزاي والده اللي جه من المغرب وكان بيشتغل إيه، واسم جد حسن البنا إيه الذي لا يعرف أحد اسم جد حسن البنا لغاية دلوقتي. ما نعرفش اسم جده. اسم أبوه أحمد عبد الرحمن، اسم مركب. واللقب بتاعه كان الساعاتي. ولما اتولد وفقا لرسائل جمال البنا الله يرحمه، لما اتولد حسن البنا أبوه أطلق عليه هذا اللقب. حسن أحمد عبد الرحمن استبدل الساعاتي وحط البنا. ودي أثارت جدل يعني حول لماذا تم اختيار اسم البنا بدلا من اختيار لقب الساعاتي، والاثنين لقبين مش اسم يعني. لكن سيد قطب إذا عدنا إليه جه بدأ يعني أراد أن يجعل من نفسه مفكر في يعني يجاور شخصية عباس العقاد. فبدأ يكتب عن العدالة الاجتماعية في الإسلام. ثم جاءت له بعثة لأمريكا عشان يدرس هناك من وزارة المعارف العمومية المصرية، عشان يدرس هناك المناهج التعليمية الحديثة. قعد في أمريكا سنة ونص، في خلالها وهو كان ضد الإخوان المسلمين سيد قطب، وكان بيكتب ضد الإخوان المسلمين، وكان بيكتب ضد حسن البنا. لكن وهو في أمريكا هناك وعاش في مجتمعات ودخل أماكن كثيرة كتب عنها في مذكراته الخاصة بفترة وجوده في أمريكا. رجع سيد قطب شخصية مختلفة تماما عن ذلك الرجل الذي سافر إلى أمريكا. رجع ويضع لينا انضم للإخوان المسلمين، وطلب منهم أنه يخصصوا له في مجلة الإخوان المسلمين مساحة لكي يكتب فيها خواطره حول القرآن الكريم. وراح بدأ يكتب في مجلة للإخوان المسلمين خواطره تحت مسمى في ظلال القرآن. وبدأت الأفكار تترى واحدة تلو الأخرى، فكرة ورا فكرة. قامت الثورة المصرية، أيد سيد قطب جمال عبد الناصر، بل يقال للجيل اللي عاصر جمال عبد الناصر وعاصر سيد قطب إن سيد قطب كان جمال عبد الناصر يتردد إليه وعليه في فيلته في حلوان، لأنه كان سيد قطب مقيم في حلوان وكان بيسمع منه. وسيد قطب عندما قامت بعض المظاهرات ضد جمال عبد الناصر، كتب سيد قطب بيطالب جمال عبد الناصر بإعدام الذين يقومون بمظاهرات ضده. ودي مقالة مشهورة وموجودة. بيقول لهم اعدمهم، ما تسيبهمش، لأن دول يعني بالتعبير اللي بيستخدم حاليا فلول، دول من أتباع الملكية الزمن السابق. ثم حدث الخلاف ما بين عبد الناصر والإخوان، وكان من ضمن الشخصيات التي تزعمت الخلاف سيد قطب. اتحبس فترة سنة 54 وطلع عشان ينشئ تنظيم 65. في خلال الفترة دي وضع كتابه الأخطر اللي هو معالم في الطريق. أيوة.
ده كان فصل في كتاب في ظلال القرآن، أخرجه وجعله كتاب مستقل، وأصبح هذا الكتاب هو دستور للحركة الإسلامية على العموم، أو الحركة التي أطلقت على نفسها أنها حركة إسلامية لفترات طويلة، ولغاية دلوقتي له تأثيره، حتى إن القائمين على الحكم دلوقتي زي الدكتور محمد مرسي حافظ هذا الكتاب عن ظهر قلب. ده مرجعهم هم كانوا طلعوا سواء الدكتور مرسي او الدكتور محمود عزت، ومعاهم مكالمه تليفونيه من دكتور بديع مع الاستاذ ضياء رشوان في قناه الفراعين سنه 2009، وساعتها محمود عزت شرح عن عبقريه. ده بناء على طلبهم عشان يردوا على الدكتور القرضاوي في الكتاب. ليه؟ لان الدكتور القرضاوي كان فاكر انت الندوه بتاعت نقابه الصحفيين؟ طبعا. وبعدين طلع بعد كده استضافوا ضياء رشوان واتكلم عن ان فكر سيد قطب ده الدكتور القرضاوي، ان فكر سيد قطب لا علاقه له بالاسلام، وان هو خارج من نطاق فكر اهل السنه والجماعه. ده اللي قاله القرضاوي في الندوه. هم وقالوا مع ضياء رشوان. وقالوا مع ضياء رشوان ان هو كان تقريبا بيهاجم سيد قطب يعني. لا، هو بينتقد فكره وبيقول انه هو عندما قال ان المجتمع جاهلي واتهم المجتمع بالجاهليه وان جاهليته اشد من القرون الاولى، وتفسيره ان الحكم الا لله وامر ان لا يعبدوا الا اياه، مساله الحاكميه في تفكير حاكمها الحاجات دي. الدكتور القرضاوي قال ما ينفعش الكلام ده مش فقه اهل السنه والجماعه خالص، ده خارج من نطاقه. الاخوان زعلوا جدا وطلبوا من ضياء رشوان، اظن كان حد اتوسط لهم عند ضياء رشوان ان هو يطلع انا فاكر حضرتك قلت الكلام ده. ده صحيح. وكتبوا في موقع اخوان اونلاين، يعني الدكتور محمود غزلان قبليها كتب هاجم الدكتور القرضاوي هجوم شديد جدا في موقع اخوان اونلاين، ما معناه ان انت مش فاهم سيد قطب بيقول ايه. لما طلع الدكتور مرسي والدكتور محمود عزت مع ضياء رشوان، فالدكتور محمود عزت اتكلم عن انه يعني هذا الرجل سيد قطب لا ينبغي ان يقرأ له الواحد منا الكتاب مجرد قراءة عادية، لكن لازم يكون عنده فقه في اللغة وعارف في اللغة جدا عشان يفهم الكلام اللي مكتوب، لانه سيد قطب بيستخدم تعبيرات لا يعرفها الا فئة محددة. على اساس انه تلميذ برضه العقاد، والعقاد كان كده في كتاباته. وكأن الدكتور القرضاوي ما عندوش فقه اللغة عشان يفهم. وراح الدكتور محمد مرسي قايل كلمة، قال إذا كان من حظ الدكتور محمود عزت إنه هو عاصر سيد قطب وتعلم على إيديه وخد منه، ده حظه، لكن أنا مش كده، أنا ما تلقيتش منه، أنا قرأت له بعد ما مات سيد قطب، لكن أشهد بأن الأفكار التي وضعها وصاغها هذا الرجل هي الإسلام بعينه، وكأن الإسلام تجسد في سيد قطب. ده كلام الدكتور محمد مرسي. طب إيه الأفكار اللي وضعها سيد قطب في كتابه؟ نقول بقى الأفكار اللي هي كأنها هي الإسلام بعينه. لاحظ في حاجتين مهمين وإحنا بنتكلم عن حسن البنا قبل سيد قطب، وبنقول إن في فرق بينهم، ومع ذلك حسن البنا في لمحات تكفيرية وليس لديه مشروعا تكفيريا. فارق في لمحات تكفيرية موجودة عنده في بنوده الأساسية من استخدام السلاح في آخر حاجة موجودة عنده. يعني ده غير استخدام السلاح، يعني موجودة في بنوده الأساسية لحسن البنا، بس آخر حاجة بس موجودة. مش موجودة. موجودة، وهو بيقول فيها إن إحنا سنستخدم القوة كآخر شيء ممكن أن نقوم به بعد أن نقوم بإنذار وإعذار المجتمع بأننا سنستخدم القوة. دي آخر حاجة، قال لك هنعمل كذا الأول، نعمل كذا الأول، نعمل كذا الأول، وبعدين هنستخدم عنده القوة. يعني مش بعيد عليه. وإن كان رفضها في نقراش باشا لما تعالى. ما هو دي لأنها كانت أزمة. ولنا أن نعيد قراءة التاريخ. هي المقالة الشهيرة لا إخوان ولا مسلمين، ليسوا إخوانا وليسوا مسلمين. وعشان كده بقول إحنا لازم نعيد قراءة التاريخ مرة أخرى عشان نشوف هل كانت هذه الأفكار التي قدمها لنا حسن البنا يعني بهذه القداسة للدرجة التي يصل فيها؟ قداسة خالص. هم بيقولوا كده. وهو ده ينفع؟ طبعا ما ينفعش، لكن ده الواقع بتاعهم اللي هم عايشين فيه. تعرف الواقع ده يودينا لفين يا دكتور؟ لو يعني تحدث واحد من الناس عن سيدنا عثمان بن عفان مثلا رضي الله عنه وانتقد وقال زي سيد قطب قال ذلك، قال أن سيدنا عثمان بن عفان كان في كتاب العدالة الاجتماعية في الإسلام كان عنده فساد إداري، كان فاسدا إداريا،
عنده فساد إداري، واتهموا بأشياء كثيرة. لكن يجي حد من الإخوان يقترب من حسن البنا يتكلم عليه، مش ممكن. يعني يتكلموا عن سيدنا عثمان ماشي، لكن يتكلموا عن حسن البنا لا طبعا. ابنه أحمد سيف الإسلام حسن البنا قال من حوالي سنة في حوار له في جريدة المصري اليوم إن حسن البنا كان إماما ملهما لم يقع في خطأ في حياته قط. يا جماعة احنا إذا أردنا أن نعطي للرجل قيمة يجب أن نرده إلى أدميته، نخليه آدمي من بني آدم. إنما إن احنا نرفعه إلى مصاف الملائكة أو نجعله كاملا ده وكأننا نشرك بالله، لأن الله وحده هو الكامل. احنا عندنا نقص ويجب أن يكون لدينا نقص. لما تيجي تلاقي قبل ما أدخل على سيد قطب حسن البنا بيتكلم عن في رسالة التعليم دي من أخطر الرسائل اللي وضعها حسن البنا، وكانت موضوعة لأفراد النظام الخاص. فبيقول لهم إيه في التعليمة رقم 21 دي اللي فيها أركان البيعة واللي فيها السمع والطاعة، اللي هي أصبحت منهج بعد ذلك لكل الإخوان. بينكروها معظمهم، بينكروها للأسف الشديد. لا دي موجودة في الكتب، سمع وطاعة يقول لك لا موجودة في الكتب بتاعتهم. لا دي موجودة في الكتب بتاعتهم والتطبيقات وما هي طبقت علي أنا وطبقت على غيري من مئات وآلاف من الإخوان المسلمين. السمع والطاعة ده أمر مقدس لدى الإخوان. لا وأنا هطلع لك من كتاب ده جزء كبير من اللي نجح التنظيم على فكرة. طبعا يعني لأنه تنظيم عسكري، لأنه عسكري. لكن جزء كبير أنه وأد الكفاءات، يعني في نفس الوقت أن يستمر التنظيم ولكنه التنظيم ليس له تأثير فكري أو إنساني أو ديني في الناس. ده مهم قوي في نفس الوقت يعني ده خلاهم بلا كفاءات. بلا كفاءات طبعا، لأنهم بلا تفكير. بلا تفكير لأنه يسمع ويطيع. حتى الكفاءة اللي بتبقى ما تلحقش تطلع بيمشي. ما هو يا إما مخه خلاص ينتهي وعقله ينتهي ويبقى أصبح زي الكتالوج ما بيقول عندهم، أو إنه يخرج ما يقدرش يستحمل، ما يقدرش يستنى. لما يجي حسن بنا في رسالة التعليم حصل لك أنت ومختار نوح والباوي ومحمد حبيب والناس كتير كلها تجارب مختلفة، وإن كان كل واحد خروجه لظروفه لكن هي دي الفكرة الرئيسية. صحيح، دي الفكرة الرئيسية. ممنوع التفكير خالص يا دكتور إطلاقا. ده أنا هجيب لك من مصطفى مشهور هو بيقول إيه على حكاية ممنوع التفكير. يعني إيه؟ نيجي الأول بس لحسن البنا وهو بيقول إن واجبات الأخ في التعليم رقم 21 بيقول إنه على كل فرد أن يخدم الثروة الإسلامية. برضو تعبير الإسلامية ده من أوائل الناس اللي أدخل تعبير إسلامية في العمل الحركي في القرن العشرين هو حسن البنا. كانش في حاجة اسمها إسلامية. ربنا خلقنا مسلمين وسمانا مسلمين، وهو سماكم المسلمين من قبل. بيقول ربنا برضو واشهد بأن مسلمون. فيش حاجة اسمها، وانا قلت الكلام ده اكتر من مرة الحقيقة، فيش حاجة اسمها اسلامية، في حاجة اسمها مسلم له فكره، مرجعيته هو في فهمه، هو يبص للنص فما يقولش ان انا فكري فكر اسلامي، انا فكري فكر مسلم. لكن نظرت في النص ما تربطوش بالدين لانك لو ربطته بالدين هتديله قداسة وهو ليس له قداسة.